السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميكس. في الفيديو الجديد الفيديو ديال المانجمنت ديال السيمستر 1 ليكسبليكاسيون خاصة بالباشلور بكالوريوس ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو اي اوسي بوغ لا ليسونس فوندامونتال الإجازة الأساسية اس 1 ايكونومي جيستيون بوغ لي زيتيديون اللي كيقراو l'organisation des entreprises ou l'entreprise et son environnement. Donc la partie ديال اليوم c'est la partie numéro 25 اللي غتكون الابيزود رقم 8 بالنسبه ليكسبليكاسيون ديال لي فونكسيون دونتربريز. ديجا شفنا الفونكسيون دو برودكسيون وشفنا الفونكسيون دو ديريكسيون هادو ساليناهم. دابا غنبداو باول فونكسيون غنشوفوا الفونكسيون كونطابل. دونك غنشوفوا فونكسيون كونطابل اي فينانسيير. دونك غنشوفوا التروازيام فونكسيون اللي هي فونكسيون كونطابل et financière. Donc الوظيفة المحاسباتية يعني ديال المحاسبة la comptabilité et financière المالية يعني كيديروا la comptabilité et financement. Donc هنا parmi les activités liées à la fonction comptable et financière on ressource يعني الحوايج اللي عندهم علاقة بلي فونكسيون ديال الكونطابل وسميتو شنو كيديروا. أول حاجة كيديروا la comptabilité محاسبة. Donc الناس اللي مسؤولين على لا فونكسيون كونطابل et fonction financière كيديروا لا كونطابيليتي سواء كونطابيليتي جينيرال محاسبة العامة ولا كونطابيليتي اناليتيك يعني شنو كيديروا يعني كيديروا هادوك لي طرافو كونطابل كيديروا ليطا دو سانتيز بحال البيلون بحال سي بي سي ليطا دو سانتيز كيديروا كشي ديال لي فاكتور وداك. المهم داك الخدمه ديال لا كونطابيليتي اوسي بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك كيديروا كالكيل ديكو دي ريزلتا اكسيتيرا. دونك هذا هو الدور ديالهم. اوسي قلنا الفونكسيون كونطابل فينونسيير كيديروا لا كونطابيليتي سواء اناليتيك ولا جينيرال يعني طرافو كونطابل ليطا دو سانتيز يعني البيلون سي بي سي كيحسبوا ليكو كيحسبوا الريزلتا. اوسي كيديروا لا جيستيون دو لا تريزوري تريزوري يعني كنهضروا عليها الخزينه يعني فين تحط لونتربريز الفلوس تريزوري يعني هاد لا جيستيون دو تريزوري qui repose sur trois axes. يعني ملي كنقولوا لا جيستيون دو تريزوري كنهضروا على ثلاثه لي شوز. اول حاجه هو لا جيستيون دو بورتفوي. دونك كيديروا لا جيستيون دو بورتفوي. لو بورتفوي يعني انسومبل دي تيتر اللي كتملكهم لونتربريز وكتربح عليهم انسومبل لا جيستيون دو بورتفوي. يعني كنهضروا على لي تيتر qui possède l'entreprise يعني بحال les actions les obligations داكشي titre de participation titre et valeur de placement etc. كيديروا قلنا اول حاجه لا جيستيون دو بورتفوي لا جيستيون ديال لي تيتر كيديروا لا رياليزاسيون du budget الميزانية budget de trésorerie ديال الخزينة. كيفاش لا رياليزاسيون دو بيجي دو تريزور يعني كيديروا واحد كيحاولوا انهم يحققوا اسوري ليكيليبر entre les encaissements هما الخلاص زونكيسمون يعني المصاريف لي زونكيسمون هما المداخيل لي زونكيسمون ولي ديكيسمون هما المصاريف. يعني كيحاولوا انهم يديروا واحد التوازن اونتر المداخل ديال لونتربريز والمصاريف يعني داكشي اللي كيخسروا وداكشي اللي كيدخلوا. اوسي parmi لي رول ديال لا جيستيون دو لا تريزور حيت باقي في لا جيستيون دو تريزوري هو لو شوا des sources de financement qui قلبوا على les sources de financement pour l'entreprise.
يعني واش باش يتسلف عند لي بنك ولا مثلا طلب لي زاكسيون يعطوهم دي كريدي اكسيتيرا. دونك قلنا لي رول ديال هاد الفونكسيون كونطابل فينونسيير. قلنا اول حاجه كيديروا لا كونطابيليتي، كيديروا لا جيستيون دو لا تريزوري اللي فيها 3 زاكس، اوسي كيديروا لا فيسكاليتي. الفيسكاليتي الجبايات يعني كيحسبوا الضرائب. فيسكاليتي يعني هنا كيكالكيليو لي زامبو. دونك فيسكاليتي هنا كندير هنا كالكول دي زامبو. يعني aussi connaître l'évolution législative en matière d'impôt. المهم تيديروا اي حاجه عندها علاقه بلي زامبو. فيسكاليتي يعني عندهم علاقه بالامبو. aussi كيديروا لا بريباراسيون دي بروجي d'investissement. préparation de projets d'investissement يعني كيوجدوا لي بروجي d'investissement. هنا كنهضروا على لي بلان d'investissement بحال مثلا بلان d'investissement، plan d'investissement، le financement d'investissement، كيفاش ممكن انهم يفينونسيو هاد لي زانفيستيسمون. كيديروا البلان مثلا بروجي دانفيستيسمون. اذا لونتربريز مثلا بغات تشري واحد لا ماشين جديده، مثلا بغا يبنيو واحد ليزين جديد. دونك هنايا هما هادو اللي كيديروا مسؤولين على بريباراسيون دو بروجي دانفيستيسمون، كيديروا لو بلان دانفيستيسمون شنو خصنا شنو هذا هكذا، وكيديروا حتى الفينونسمون ديال الانفيستيسمون شنو خصنا باش نفينونسيو هاد الانفيستيسمون. داكوغ. دونك هادو هما لي رول ديال الفونكسيون كونطابل اي فينونسيير بالنسبه للفونكسيون دونتربريز. كنا كيديروا لا كونطابيليتي سواء كونطابيليتي جينيرال ولا اناليتيك، كيديروا لا جيستيون دو تريزوري اللي فيها لا جيستيون دو بورتفeuille، لا رياليزاسيون دو بيدجي دو تريزوري et le choix de source de financement. Aussi كيديروا la fiscalité يعني calculer les impôts. Et enfin كيديروا les préparations de projets d'investissement يعني كيديروا le plan d'investissement يعني شنو هما les besoins de l'entreprise au niveau des investissements يعني مثلا l'acquisition ديال nouvelles machines ou la construction des nouvelles usines شنو تيخصهم في الانفستيسمون. et aussi كيديروا le plan de financement ولا financement ديال الانفستيسمون يعني شنو هما les moyens de financement اللي تحتاجهم l'entreprise. واش ممكن تخدم بالاوتو فينانسمون يعني الفينانسمون بروبر ديالها، ولا مثلا اوغمونتي لو كابيتال، ولا تمشي تسلف باش دير هاد الفينانسمون هادي. جيسبر انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. هذا هادشي اللي عندنا بالنسبه لهذا. دونك ابري يبقى لينا جيستيون دو ريسورس هيومان، فونكسيون دو جيستيون دو ريسورس هيومان و جيستيون كوميرسيال. دونك او ريفوار. السلام عليكم.